دونك دابا غنمشيو للجزء ديال الكهرباء، دونك اللي مقسم على 3 اجزاء: تحديد سعة المكتف، تحديد معامل التحريض، ثم التضمين. دونك هنا غادي نمشيو للجزء الاول اللي هو تحديد سعة المكتف. دونك هنا السؤال الاول هو انني نثبت المعادلة التفاضلية. ديال يو سي، يعني من خلال المعطيات اللي كما قلنا غادي تلقاو التمرين امتحان في صندوق الوصف، ان هنا عندي واحد الدارة اللي فيها مولد، مقاومة ومكتف وكاينه مشعة، ولكن في الجزء الثاني. يعني هنا في الجزء الاول فقط كاين مولد ومقاومة ومكتف، يعني على هذا الشكل. قاطع التيار في رقم 1. إذا التيار اللي زمناه هدا R، هدا هو UR، وغيدخل التيار هنايا وغيعطيني UC. مزيان. دونك هنايا قالك المكتف غير مشحون ونرجح قطع التيار كالشكل واحد، يعني اللي عندي فيه هذا الشكل هذا قدامنا الى الموضع واحد، وعند اللحظة نختار أصل التواريخ T0، فيشحن المكتف عبر موصل أومي مقاومته 100 أوم. مزيان، وعطاوني الشكل. دونك هنايا شنو كنديرو؟ بغيتي دير المعادلة التفاضلية، أول حاجة حسب قانون إضافيات التوترات. اش كيقولك هاد القانون؟ هنا عندك يو سي زائد يو ار كتساوي او، يعني ها هما التوترات ديال المستقبلات، المجموع ديالهم كيساوي التوتر ديال المولدات اللي هو او. انت باغي المعادله التفاضليه ديال يو سي، اذا هاد يو سي دي ما غاديش نمسوها، غادي نمشيو نعوضو غير يو ار بالتعبير ديالها، مع يو ار كتساوي ار في اي قانون اوم. ونعلم ان هاديك اي اش كتساوي؟ كتساوي دي دو كيو على دي تي، وكتساوي ليا سي دي يو سي على دي تي. مزيان. دونك هنا انا غنعوضها بالسي دي يو سي لدي تي، ومنها يو سي ديالي زائد ار سي دي يو سي على دي تي كتساوي ليا او. دونك هنايا الله يجعل البركة راني درت المعادلة التفاضلية اللي كيحققها ليا توتر يو سي. انا خرج ندوزو السؤال الموالي. بغاو مني انني نجبد ثابتتين ا و طو. دونك عندي الحل، المعادلة هو يو سي كيساوي ا واحد ناقص اكسبونسيال ديال موان تي على طو. دونك هذا هو الحل. اوجد لنجد ا و طو البارامترات ديال الدار. اذا هنا شنو كنمشيو نشدو الحل؟ غادي نديرو ليه عمليه النشر، غنشروه. غيولي عندي يو سي كيساوي ليا ا ناقص ا ثاني ليكسبونسيال موان تي على طو. ثم شنو كنديرو؟ الاشتقاق. الاشتقاق ديال الحل. علاش استاذ غنديرو الاشتقاق؟ لان انت عندك في المعادله التفاضليه عندك الحل ها هو يو سي عادي عندك، وعندك الاشتقاق ديالو، اذا خصك تاخذهم بجوج. ها هو الحل عادي وها هو الاشتقاق ديالو. دونك الديريفي ديال يو سي على دي تي، كنا كنعرفو الديريفي ديال ا اللي هي ثابته صفر، والديريفي ديال ا ليكسبونونسيال يعني داكشي اللي كاين في ليكسبونسيال غيهود لتحت، وبالتالي ناقص مع ناقص تولي موجبه، وتبقى لي ا على طو، لان واحد على طو هودات لقات كتسناها ا. دونك ا على طو، ونعاودو نكتبو ليكسبونسيال ديال تي على طو. دونك انا خرجت الحل والاشتقاق ديالو، وغادي نشدهم بجوج ونعوضهم فيه في المعادله التفاضليه.
لنعوض تفاضلية. دونك يو سي غنعوضو باش ب ا ناقص ا ليكسبونسيال موان تي على طو، شديت الحل كامل وعوضتو هادشي، و زائد الار في سي كانت، وغادي نعوض باش بالشقاق ا على طو ليكسبونسيال موان تي على طو، وهادشي اش كيساوي لينا شديت دابا الحل وعوضتو هذا كامل، شفتوه تا هو يو سي، وهذا كامل راه هو الديريفي ديال يو سي على دي تي، عوضتو ار سي و او راه كانوا في بلايصهم ما درت ليهم والو. مزيان. دونك كتلاحظوا معايا هنا كاين عندي ا ليكسبونسيال موان تاع على طو، وعندي ثاني ا اكسبونسيال موان تاع على طو، كاينين في طرفين. دونك غادي نمشي ندير عمليه تعميل. مزيان. دونك عندي هنايا ا ليكسبونسيال موان تاع على طو، هاد التعويل. تبعتي هاد الخطوات راه معمرك تزقل هاد الحل، كتنشر الا كان فيه ما يتنشر، الا كان عندك الحل منشور مزيان نيشان كدوز الاشتقاق، كتعوض، كتعمل لك كاين شي حاجه غتعمل بها باش تخرج داكشي اللي عندك. دونك هنا الا عملتي شنو غادي يشيط ليا؟ غادي تشيط ليا ار سي على طول، شوف ار سي على طول، يعني كان الضرب كله حيت غير ا ليكسبونسيال موان تاع على طول، وهنا غتشيط ليا ناقص واحد لان كانت هنا بوحدها، وهاد ا هادي اللي هي تابته ديتها للطرف الاخر. دونك قلت عندي او ناقص ا، كاين اللي كيخليك يجيب هاد او كيجيبه هناه باش يولي كلشي كيساوي صفر. مزيان، باش تقدر تقول ان هاد المعادله ميمكنش تكون صحيحه في الرياضيات الا كان هاد الطرف كيساوي صفر وهاد الطرف كيساوي صفر. مزيان، وبالتالي يعني ار سي على طو ناقص واحد كيساوي صفر، و او ناقص ا تساوي صفر، ومنه كنجبدو ان ناقص واحد ديتي هاد الطرف الاخر تولي واحد، و طو كنتقسم من الطرف فوق تولي ضرب، وبالتالي طو كتولي تساوي ار سي، وهادشي اللي خصو يوصل ليه العالم كامل، وخاصنا نوصلو ان ا كتساوي او. دونك هادو جوج جوابات اللي خصني نوصل ليهم صح ضروري. انا جبت طو اللي خاصني دائما في ار سي خاصها تساوي لي ار سي، وجبت ا اللي هي كتساوي او. دونك هنايا كنقدر نعاود نكتب الحل، بالتالي الحل كيولي تكتب على هادشي، يكتب كدير سيدي يو سي كيساوي لك او عامل واحد ناقص اكسبونسيال موان تي على ار سي. هذا هو الحل اللي خصك تلقاه. زين، دونك انا جبت السؤال الثاني. السؤال الثالث قال لك جبد ليا قيمه ديال السي واخا انطلاقا من المنحنى. مزيان، دونك المنحنى ديالي عطاو ليا هو هذا، نرسمو المماس ديالو. بيان سور نتوما الشكل عندكم بشكل واضح في الامتحان، انا غير كنعاود رسمو غير باش نبينو الخدمه كيفاش كنجبدو المعطيات من الشكل. دونك نيت تي ميلي سيكوند، وهنا عطاوني يو سي بالفولت. مزيان، هذاك هو المماس ديالي تي، وهذه راه هي القيمه القصويه اللي غنوصلو لها اللي هي او كتساوي 6 فولت، راه غادي تلقاوها عندكم في المعطيات. مزيان، اذا هنايا عندي 0.1 باردون واحد مباشرة واحد جوج 3 الى غير ذلك. مزيان، هنا كتساوي لنا 6 فولت. دابا نتايا عندك باغي تجبد تحدد ليا السي،
دونك 3 1 تحديد سي. انت القاعدة ديالك كتعرفها، دونك نعلم أنها طو كتساوي ار في سي، يعني سي راه هي طو على ار قسمة الضرب ولات قسمة مع طو مع طو مبيانين. إلا شفتو غادي تلقاو الإسقاط ديال المماس مع القيمة القصوى طاح لي في 1، هنا 1 ميلي سكوند، دونك طو كتساوي 1 ميلي سكوند و ار كتساوي 100 أوم. دونك راه عندي في المعطيات ومنه سي كتساوي قلنا 1 في 10 أس ناقص 3 ولتحت على 100. دونك نحسبو هادي ونشوفو شحال غادي تعطيني. 100 تخش 10 أس ناقص 3 ولتحت 100، دونك هي 10 في 10 أس ناقص 6 ولا 1 في 10 أس ناقص 5 اللي بغيتو على حساب شنو غيخرج لك. 10 في 10 أس ناقص 6 فاراد أو 10 ميكرو فاراد، نفس الشيء. وانا جبت الساعة ديال المكتف ديالي. دابا غنمشيو ندوزو الجزء الثاني، هو الجزء ديال تحديد معامل التحريض، واللي غادي نحدوه من خلال اننا غادي ندخلو دابا. هنا كنا داخلين في الجزء ديال ار سي، دابا غادي ندخلو في يعني في من ناحية ديال الدرس غندخلو الجزء ديال اغالس. دونك الجزء الثاني قلنا تحديد معامل تحريض أوشية ال. دونك هنا السؤال الأول قالك أثبت 2 1، أثبت المعادلة التفاضلية. دونك هادي المعادلة التفاضلية ديال يو سي عاوتاني، ولكن هاد المرة ماشي بحال السؤال الأول، دونك باش متخلطوش علينا. هنايا دابا الجزء الثاني يعني حيدنا الموضع ديال راسم ديال قطع التيار اللي كان عندي هنا في الجزء، وبدلتو الجزء الثاني اللي هو على هذا الشكل. يعني هنا بقى عندي المكتف والوشيعة. دونك انا قطع التيار فاش في الجزء الثاني، دونك هنا بقات عندي الوشيعة مع المكتف ديالي. دونك وشيعة ال عند ار، وعندي التوتر ديالي ديال يو سي إذا حولك ليها يو ال. دونك هنا حسب ثاني قانون نفس الخطوات ديال أي معادلة تفاضلية، يعني خصك تبدا حسب قانون إضافية، نتوما كتبوه كامل حسب قانون إضافية التوترات. عندي دابا هنا شكون هما التوترات المتواجدة؟ عندي يو سي زائد يو ال، وهادشي اش كيساوي زيرو، مكاينش مولد، مزيان مكاينش مولد، مزيان. مع يو سي ما غنمساش لأنني باغي المعادلة ديال يو سي. تصور معاك كنتي باغي معادلة كيو ديال الشحنة، إذا غتبدلها أنك تعرف أن كيو كتساوي سي يو سي، وغادي تجبد أن يو سي كتساوي كيو على سي، ولكن دابا هنا ما مطلوبش مني. إذا بقى لي يو ال، دونك يو ال اش كيساوي لي هنا؟ بما أن عندي هاد الوشيعة كيف كنقول لها مقاومتها ار، يعني ار كاينة، وبالتالي غادي نكتب التعبير كامل ديال التوتر يو ال ال دي دو اي على دي تي بلس ار في اي. كون كانت هذه وشيعة حقيقية، كون كانت وشيعة مثالية زعما ما فيهاش المقاومة، بالتالي غنقتصر فقط على هذا التعبير غير ال دي دو اي على دي تي. دونك مزيان. مع ثاني ونعلم أن اي اش كتساوي؟ قلنا راه هي
سي دي يو سي على دي تي، والاشتقاق ديالها دي دو اي على دي تي كيساوي نشدو هادشي ونديرو الاشتقاق، سي تابعة غادي تبقى، و دي يو سي غيولي الاشتقاق، هو اصلا مشتقة غيولي الاشتقاق الثاني كاري. دونك هاد جوج تعابير غنجي نعوضو منها، ومنه يو ار اش ولا كيساوي ليا، ولا كيساوي ليا ال سي دي يو سي او كاري على دي تي، هنا او كاري هنايا بونون، بلوس شنو بلوس ار صغيرة في سي دي دو اي على دي تي. دونك هذا غنشدو غنعوضو في المعادلة دابا. دونك المعادلة شنو غتولي عندي؟ يو سي زائد ال سي دي او كاري ديال يو سي على دي تي بلوس ار سي دي اي دي يو سي باردون على دي تي، و هادشي اش كيساوي ليا صفر. دونك هنا باش نخليو هاديك المشتقة بوحدها، دونك غادي نقسم كلشي على ال سي، وبالتالي هنايا دي او كاري ديال يو سي على دي تي او كاري زائد ملي غتقسم على ال سي غتبقى لك غير ار على ال دي يو سي على دي تي زائد واحد على ال سي يو سي، وهادشي كيساوي صفر. وانا جبت المعادلة اللي مبسطاني ديال يو سي. مزيان. دونك من بعد قالك تعطيني تعبير ديال الطاقة الكلية. دونك إلا بغيتي التعبير ديال الطاقة الكلية غادي تكتب القاعدة وتعوض داكشي اللي مطلوب منك باش تلقى داك التعبير بدلالة ديال المعطيات اللي عندك. إذا هنايا جوج الطاقة الكلية او توتال دونك القاعدة كتقول لي ان او توتال كتساوي او طاقة كهربائية مخزنة في المكتيف زائد الطاقة المغناطيسية او ام المخزنة فاش في الواشعة. مزيان. هما قالك بغاوها بدي دي يو سي و يو سي و ال. دونك الوحدة نكتبو التعبير ديالها كنعرفو ان او اش كتساوي واحد على جوج سي يو سي او كاري زائد يو ام اش كتساوي واحد على جوج ال اي او كاري. ياك دابا هما قالك جبد عليه دلالة السي و يو سي و ال و دي يو سي على دي تي. سي و يو سي و ال كاينين، بقات لي غير هاديك دي يو سي على دي تي باينة. ولدينا اي كتساوي سي دي يو سي على دي تي. اذا غنشدو هاد اي هادي ونعوضها هنايا فقط. ومنه تعبير ديال الطاقة الكلية كيساوي واحد على جوج سي يو سي او كاري زائد واحد على جوج ال ونعوض سي دي يو سي على دي تي الكل او كاري. هاد او كاري دي مكتعنيش الشقاق الثاني، دونك ردو مع البيه. دونك هذا هو التعبير. تقدر انها تعمل بواحد على جوج سي، المهم بغيت تخليها بحال هكذا راه هي صح. دونك هاد التعبير بدلالة البارامترات اللي بغاو مني الديريفي ديال يو سي على دي تي، بغاو مني سي، بغاو مني ال، و بغاو مني يو سي، هما كلهم مكتوبين. دونك دابا من بعد غادي نمشيو نشوفو السؤال رقم 3 اللي هو قالك باستعمال المعادلة التفاضلية اللي شفنا قبل
السؤال رقم 1 أنني نجبد واحد التعبير اللي خصنا نبينو، هو يعني 2 3 تعبير ديال الشقاق ديال الطاقة دي تي كيساوي لي ناقص ار في اي او كاري. دونك هنايا خصنا نمشيو نديرو الشقاق ديال الطاقة اللي عندنا. دونك نعلمو أن او توتال هي قلنا 1/2 سي يو سي او كاري زائد 1/2 ال اي او كاري. إلا درتي الديريفي ديال او تي على دي تي يعني كديريفي ليا هادشي كامل. دخل الديريفي ديال 1/2 سي يو سي او كاري زائد تاني الديريفي ديال 1/2 ال اي او كاري. مزيان. دونك هنا واحد التذكير في الرياضيات شوفوا هنايا. وهاد الديمونستراسيون هادي عقلوا عليها مزيان الله يرضي عليكم حيت مهمه جدا. دونك تذكير في الرياضيات قلنا الا كانت عندي واحد فونكسيون ا اف دو اكس، عندي ا اف دو اكس وهاد اف دو اكس اس 2. الا بغيتي دير ليها الاشتقاق يعني بريم فشنو كتساوي لك؟ كتهود ديك جوج و ا كتبقى في بلاصتها، كتولي عندك اف دو اكس مضروبه فاش في اف بريم ديال اكس يعني مشتقه. دونك التذكير هذا الله يرضي عليكم عقلوا عليه مزيان لان مهمه هذه فاش غادي نخدم انا دابا. مهم هاد القضيه هذه خصنا نبقاو عاقلين عليها. دونك ا اف دو اكس او كاري، دونك الا درتي لها بريم من الاشتقاق غتخرج لك جوج ا اف دو اكس فاش في الاشتقاق ديال اف دو اكس. مزيان. دونك دابا هذه اللي غادي نطبق هنايا. كتلاحظوا ان هذه بحال هي ا و يو سي او كاري سي اون فونكسيون داله فيها الكاري. دونك غادي نطبق على هادشي كامل. يلا سيدي نبداو. دونك بالنسبه الاولى الديريفي ديال هذه قلنا غتهود جوج مع 1/2 غادي يمشيو في حالاتهم. مزيان. واشنو غادي يبقى ليا؟ غيبقى ليا غير سي. مزيان. وشنو تبقى يو سي اللي قلنا لان ا و اف دو اكس. وشنو الديريفي ديال اف دو اكس يعني الديريفي ديال يو سي. نفس العمليه هنايا الاشتقاق ديال 1/2 ال اي او كاري. هاد 1/2 ال هي ا و اي او كاري هي اف دو اكس او كاري. دونك هنا غتهود هاد الجوج هنا تلاقى مع 1/2 غادا تمشي حتى هي وتبقى ليا غير ال اي و دي دو اي على دي تي. دابا هنا مهمه جدا. دونك هاد الكتابه هادي غادي نزيد نطورها. انا كنلاحظ ان هاد سي مع هاد دي يو سي على دي تي كنا كنعرفوا ان اي كتساوي سي دي يو سي على دي تي دائما. اذا هاد الكتابه هنا شنو غتولي عندي؟ غتولي عندي بحال عندي غير اي في يو سي زائد ثاني هنا اي ال وهاد دي دو يو على دي تي. حنا ديجا كنا خرجنا هي سي دي سي. انا نكتب لكم هنايا دائما هاي دي دو اي على دي تي تساوي سي دي يو سي او كاري على دي تي او كاري. هادو دائما خصني نبقى راد معاهم البال مزيان. مزيان. دونك هادي قلت لكم تعقلوا عليها. هادي حتى هي هادي حتى هي. مزيان. دونك غادي نعوض بها هنايا هاد دي يو سي هاد دي اي على دي تي غتولي عندي سي دي يو سي او كاري على دي تي او كاري. كتلاحظوا اي كاينين هنا جوج المرات. شوف اذا غنعمل بها اشنو غيبقى لي هنا؟ غتبقى لي غير يو سي زائد ال سي دي او كاري ديال يو سي على دي تي. مزيان. هاد الكتابه هادي وليداتي شفناها في المعادله التفاضليه في السؤال رقم 1. دونك الا لاحظتي معايا نعطيك معاك الورقه. دونك هنايا فاش كنا خرجنا
المعادلة التفاضلية، لقينا أن هاي يو سي زائد ال سي دي او كار على يو سي دي تي زائد ار سي دي يو سي على دي تي كتساوي صفر. إذا شديت هاد لو تيرم هذا كامل وديتو الطرف الآخر يولي عندي ناقص، ياك ولا لا؟ إذا هادشي اللي غادي نديرو، وحنا كنعرفو واش قلنا سي دي يو سي على دي تي راه هي إي. دونك أنا غادي نرجعها. دونك هنايا هذا كامل إي كيساوي ليا، قلنا ناقص كاينة ار سي دي يو سي على دي تي اللي كتساوي ناقص ار في اي، و اي غتلاقى مع اي وتولي عندي ناقص ار اي او كاري. دونك هذا هو التعبير ديال الاشتقاق ديال الطاقة. انا غادي نكتب عليكم هنايا ان يو سي زائد ال سي تي او كاري يو سي على دي تي راه كيساوي ليا ناقص ار سي دي يو سي على دي تي حسب معادلة تفاضلية ديال يو سي. دونك هادي ردو مع البال، درتيها في السؤال اللي قبل. ودائما سي دي يو سي على دي تي راه هي اي، وتخرج اي ديالك اللي مطلوبة منك. قالك اسيدي مني خرجتي ليا هاد اي تالما ومقاومة وشا، دونك هذا هو التعبير اللي كان مطلوب مني. دونك دابا غنمشيو ندوزو السؤال رقم 4.